بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين. النهاردة إن شاء الله نحل مع بعض أسئلة كتاب الموسوعة مراجعة نهائية كيمياء الصف الثالث الثانوي 2022، الباب الخامس، الدرس الرابع، البوكلت الثاني. معكم أخوكم وليد من محافظة بني سويف. ما ننساش دعمكم لينا في القناة عشان يوصلكم كل ما هو جديد إن شاء الله. ما تنسناش من الكومنتات واللايكات. اللي مش مشترك في القناة يعمل اشتراك علشان يجيله كل التنبيهات ان شاء الله. كمان اسيب لكم لينك في الديسكريبشن لجروب على الفيس بينزل فيه كل حاجة خاصة بالكيمياء. يا ريت نشترك في الجروب ده نستفيد منه كتير ان شاء الله. بسم الله نبدأ. رقم 1: بتسخين خليط من الميثانول والإيثانول مع حمض الكبريتيك عند 180 يتكون. طبعا هو حمض الكبريتيك عند 180 مادة نازعة للمية، بس الميثانول مش هينفع انزع منه مية. اللي هينفع انزع منه مية هو الإيثانول. تمام، فاحنا هنعتبر عندنا ان احنا عندنا إيثانول. تمام، اهو الإيثانول OH. تمام، وهنا H وهنا H وهنا H، ادي الميثانول اهو. تمام هنزع منه مية اهو H و OH. تمام، في وجود ال H2SO4 عند 180. تمام فهيتكون سي دبل بوند سي، وهنا 2 اتش زي ما هي. تمام، وهنا 2 اتش، فهيتكون هنا ايه؟ هيتكون ايثين. ما ينفعش حاجه اسمها ميثين لان ما فيش ميثين لوحدها. ما ينفعش برضو هنا ميثين. ما ينفعش ايثير ثنائي ايثايل لان الايثير ثنائي ايثايل ده بيتكون لما بسخن عند 140 درجه سيليزيه. رقم 2: بتسخين مول ميثانول ومول إيثانول مع حمض الكبريتيك عند 140. تمام، مول ميثانول، الميثانول اللي هو CH3 تمام OH، والإيثانول اللي هو C2H5OH. تمام، دول بسخنهم في وجود حمض الكبريتيك عند 140. حمض الكبريتيك عند 140 بينزع جزيء ميه من كل جزيئين حمض كحول، فهيطلع OH من هنا. تمام، على H من هنا اهو. تمام، فهيدينا CH3، هيتبقى هنا CH3 وهيتبقى O. تمام، C2H5. تمام، يبقى هيتكون عندي ايثر بس واحد ميثايل وواحد عندنا ايثايل، فانا اختار رقم د: ايثير ايثايل ميثايل. ايثير ايثايل ميثايل، وانا لما بمشي الاسم بسميه بالابجديه. رقم 3: باكسده الكحول الاولي او الثانوي بمحلول K2CR2O7 المحمضه يتكون ايون. لما بتاكسد K2CR2O7، لما بتاكسد حاجه بتتحول ل CR2SO4 باي 3. تمام، وهو ده اللي لونه اخضر. طبعا احنا خدنا ان ده لونه اخضر وان دي لونها برتقالي. تمام، فيتكون اللون الاخضر، فيبقى اللون الاخضر اللي هو CR-3. يبقى انا اختار رقم 3، اختار ج. تمام، رقم 4: الاكسده الجزيئيه للكحول الاولي تعطي. هو الكحول الاولي اللي هو R. تمام، OH. الاكسده الاوليه الاول بيتاكسد ل RCHO. تمام، يعني مثلا لو انا عندي، عشان ما اتلخبطش، لو انا عندي هنا RCH2OH، لو انا عندي RCH2OH بتتحول الاول ل RCHO وبعدين بتتحول ل RCOOH في المرحله الثانيه. يبقى انا في المرحله الاولى بتتحول لالدهايد وفي المرحله الثانيه بتتحول لحمض. هو بيقول لي الاكسده الجزيئيه، يعني مش اكسده كامله، هتديني ج اللي هو RCHO اللي هو الالدهايد. رقم 5: يتأكسد الكحول الأولي لألدهايد ثم حمض بدون تغير. تمام، ادي مثلا ناخد مثال: الكحول الأولي اللي هو CH3 CH2OH لما بيتأكسد في المرحلة الأولانية بيدينا CH3 تمام CHO. تمام، لما بيتأكسد في المرحلة الثانية بيدينا CH3 COOH. طيب بيقول لي هنا بدون تغير، ايه اللي مش هيتغير هنا؟ بيقول لي الكتله الموليه. لا طبعا الكتله الموليه هتتغير لان عدد الذرات بيتغير.
عدد ذرات الكربون لو انت بصيت هنا 2 كربون فضلوا زي ما هم 2 كربون فضلوا زي ما هم 2 كربون، يبقى عدد ذرات الكربون ما بيتغيرش، يبقى انا اختار ب. الصيغه العامه، لا الصيغه العامه بتتغير، كحول الدهايد حمض. تمام. عدد ذرات الهيدروجين، لا عدد ذرات الهيدروجين زي ما انت شايف بيتغير، يبقى اللي ما بيتغيرش هو عدد ذرات الكربون. رقم 6. رقم 6 بيقول لي يختلف ناتج الأكسدة الجزيئية للإيثانول عن ناتج أكسدة البروبانول الثانوي في جميع كل مما يأتي. نكتب المعادلة الأول. تمام. أكسدة الإيثانول اللي هو C2 أو C2H5OH الأول بيتأكسد ل CH3CHO الدهايد، وبعدين بيتأكسد ل CH3COOH اللي هو حمض الأسيتيك. تمام. يبقى دي الأكسدة بتاع الإيثانول. الأكسدة بتاع البروبانول الثانوي ال CH3 تمام CHOH تمام CH3 ده لما بيتأكسد بيديني كيتون، ده لما بعمل له عملية أكسدة بيديني CH3 تمام C دبل بوند O CH3، يبقى ده هيديني كيتون. يبقى بيقول لي هنا بتتغير بيختلف في جميع كل ما يلي ما عدا. هو بيختلف في الكتلة المولية، بيختلف في الكتلة المولية، او عايز الغلط. تمام. بيختلف في عدد ذرات الكربون. تمام. هما بيختلفوا في عدد ذرات الكربون، بيختلفوا في عدد ذرات الكربون. تمام. بيختلفوا في الصيغة العامة، بيختلفوا في الصيغة العامة. بيقول لي بيختلفوا في حدوث تغير لوني، لا الاثنين بيحدث فيهم تغير لوني. تمام. يبقى هي دي اللي غلط. تمام. هما الاثنين بيحدث فيهم تغير لوني، فبقول لي عدا حدوث تغير لوني، لا هو بيحدث تغير لوني. تمام. فانا اختار رقم د. تمام. هو بيقول لي عدا، يبقى الكتلة المولية بتتغير. تمام. الناتج هنا بتاع الأكسدة، السؤال غريب شويه، ماشي. تمام. هو بيقول لي يختلف ناتج الاكسده الجزيئيه للإيثانول عن ناتج اكسده البروبانول في جميع ما يلي عدا. هم بيختلفوا في الكتله الموليه، بيختلفوا في الكتله الموليه. ناتج الاكسده بيختلف في الكتله الموليه. بيختلف في عدد ذرات الكربون، لا ناتج الاكسده هنا دي كانت 2 بقت 2، لا هو المفروض ما بيختلفوش في عدد ذرات الكربون. تمام. لان عدد ذرات المفروض اختار ب. طيب بيختلفوا في الصيغه العامه، هم بيختلفوا في الصيغه العامه ده اختلاف في الصيغه العامه، ماشي. تمام. هم بيختلفوا في حدوث تغير لوني، الاثنين بيحدث فيهم تغير لوني، الاثنين بيحدث فيهم تغير لوني. تمام. يبقى هم ما بيختلفوش في تغير لوني، الاثنين بيحدث فيهم تغير لوني، يبقى دي صح. يبقى الغلط هتبقى ب، يبقى انا اختار ب. تمام. هو برضه انا مش مقتنع بالسؤال، يعني هو انا مش قادر افهم السؤال. في جميع ما يلي ما عدا، عايز الغلط. الكتله الموليه بتتغير، عدد ذرات الكربون ما بيتغيرش، يعني هنا هو المفروض هنا عدد ذرات الكربون ما بيتغيرش. الصيغه العامه بتتغير، ماشي. بيختلف، الصيغه العامه بتتغير. حدوث تغير لوني، الاثنين بيحدث فيهم عمليه اكسده فاللون بيتغير. تمام. يبقى عدا، انا شايف ان هي عدد ذرات الكربون، يعني ويمكن انا مش فاهم السؤال. رقم 7 المشتق الهيدروكسيلي للإيثين. المشتق الهيدروكسيلي للإيثين. المشتق الهيدروكسيلي للإيثين هو كحول الفينايل. المشتق الهيدروكسيلي للإيثين هو كحول الفينايل اهو. تمام. يبقى اختار رقم ب. المشتق الهيدروكربوني للإيثين هو كحول الفينايل، اختار رقم ب. تمام. رقم 8 بالتحلل المائي لكلوريد الفينال في وسط قلوي بالحرارة يتكون كلوريد الفينايل. كلوريد الفينايل اللي هو سي دبل بوند سي. تمام. وهنا سي ال وهنا اتش وهنا اتش وهنا اتش، ادي كلوريد الفينايل. تمام. بيقول لي انا هعمل له تحلل مائي في وسط قلوي، يعني انا هفعله مع ال NaOH او هفعله مع ال KOH. تمام.
هيتكون طبعا هنا الكي هتاخد السي ال هيدينا كي سي ال زائد يبقى عندي سي دبل بوند سي تمام، وهنا هتبقى يخش عليها الاو اتش، وهنا دي هتبقى اتش، وهنا اتش، وهنا اتش اهو تمام. ده كحول الفينايل تمام. هو بعد كده الكحول ده بيعمل ترتيب لنفسه وبيديني اسيتالدهايد، بيعمل ترتيب لنفسه وبيديني اسيتالدهايد. يعني المركب ده هيحصل له اعاده ترتيب وهيديني CH3 CHO، هيديني CH3 CHO. فانا هختار رقم الف. هو لو قال لي المركب الغير ثابت اختار ب، لكن سابها يبقى معنى كده ان هو هيتحول ل CH3 CHO، يبقى انا اختار رقم الف. رقم 9. رقم 9 قاعدة المركبات نقط تخضع لتعديل ذري. مين اللي بتخضع لتعديل ذري؟ بقولي طويلة السلسلة المشبعة لا ما بيحصلهاش إعادة ترتيب ديت. ذرة كربون مزدوجة الرابطة وتحمل OH ذرة الكربون أهو المزدوجة الرابطة وبتحمل OH بيحصل لها إعادة ترتيب وبتتحول لأسيتالدهايد، يبقى أنا أختار ب. قصيرة السلسلة المشبعة لا، قصيرة السلسلة المشبعة مش بيحدث ليها إعادة ترتيب. ذرة كربون مزدوجة الرابطة وتحمل إكس تمام، لا مش بيحدث له إعادة ترتيب. هو اللي بيحدث له إعادة ترتيب هو كحول الفينايل. فأنا أختار رقم ب، أختار CH3 CHO. رقم 10 يتزامر الأسيتالدهايد. يعني إيه الأيزومر بتاع الأسيتالدهايد؟ هو الايزومر بتاع الاسيتالدهايد اللي هو الكحول الفينايل. الايزومر بتاع الاسيتالدهايد اللي هو كحول الفينايل تمام. كحول الفينايل ده اللي هو كحول غير مشبع، يبقى انا اختار رقم ج كحول غير مشبع. رقم 11 يحتوي الكحول التالي على. اعطيني كحول تمام، بيقول لي يحتوي على مجموعة كحول ثانوية، لا هنا مجموعة الكحول الأولية ما ينفعش، يبقى رقم ألف غلط. مجموعة كحول ثالثية، لا هنا مجموعة الكحول الأولية غلط. مجموعة كحول أولية هنا مجموعة الكحول الأولية زائد مجموعة أوليفينية. مجموعة أوليفينية اللي هي الألكينات احنا بنسميها الأوليفينات، يبقى ج صح. رقم د مجموعة كحولية ثالثية تمام، لا هي مجموعة كحولية أولية، يبقى رقم د غلط، يبقى كلهم غلط ما عدا رقم ج 100 اللي صح. رقم 12 المركب الذي يتفاعل بالإضافة والاستبدال. إيه المركب اللي بيتفاعل بالإضافة وبيتفاعل بالاستبدال مع بعض؟ تمام. بيقول لي ألف هو ألف ده بيتفاعل بالإضافة عشان فيه رابطة باي، وبيتفاعل بالاستبدال. انا ممكن افعل الكحول مثلا مع HCl، فانا بستبدل ال OH مثلا ب Cl، يبقى رقم أ صحيحه. رقم ب البنزين ال C6H6 ده هو البنزين بيتفاعل بالاضافه والاستبدال، يبقى أ وب صحيحه، يبقى انا اختار رقم د. رقم ج ما تنفعش، الكحول الايثيلي هو بيتفاعل بالاستبدال بس مش بيتفاعل بالاضافه، يبقى انا أ وب صحيحه، فانا اختار د. رقم 12 بتسخين كبريتات إيثايل هيدروجينية مع الإيثانول عند 140 يتكون. كبريتات الإيثايل الهيدروجينية اللي هي C2H5OSO3H تمام. عند 140 احنا بننزع من كل مولين مول ميه C2H5OSO3H تمام. انا اديني كبريتات ايثايل هيدروجينيه مع الايثانول تمام. تعال نشوف ايه اللي هيتكون. طيب اول حاجه احنا عندنا ال C2H5O، تاخد ال C2H5O اهو هيدينا C2H5O C2H5
تمام اهو، هينزع هيتكون اهو بالشكل ده ماشي. هيبقى عندي هنا وهيتبقى عندي هنا ايه؟ هيتبقى OSO3H و SO3H. اللي هي المفروض بتديني حمض الكبريتيك. طيب احنا عندنا OSO3H ويبقى عندنا H2 SO4، يبقى عندنا H2 و SO4. هي ما تجيش الا كده، بس هي برضو مش مظبوطه. هي عامة مش هيطلع منها ان اي كبريتات السهله هيدروجين تسخن بيطلع منها حمض كبريتيك، فلازم يطلع عندك حمض كبريتيك، وهنا كل جزيئين هيدوني ايثير ثنائي الايثايل، فانا هختار رقم ج. رقم 14 يتم إماهة الأوليفين في وجود الأوليفين اللي هو الألكين، والإماهة إن أنا بفعله مع المية. تمام، يبقى ده في وجود حفاز حمضي، يبقى أنا أختار ج حفاز حمضي. تمام، اللي هو حمض H2SO4 يعني. رقم 15 بيقول لي هنا جميع التالية تحدث بأكسدة الإيثانول بمحلول برمنجانات البوتاسيوم. طبعا هو الإيثانول ال C2H5OH لما بيتأكسد ببرمنجانات البوتاسيوم بيدينا CH3CHO، وبعدين بيتأكسد بيدينا CH3COOH. تمام. طيب بيقول لي الناتج النهائي للأكسدة هو حمض كربوكسيلي. صح، والناتج النهائي للأحماض حمض كربوكسيلي. هو عايز الغلط. يمكن منع تأكسد الألدهيد الناتج، وأنا هل ينفع أمنع تأكسد الألدهيد الناتج؟ لا، أنا مش هينفع أمنعه لأن هو الأكسدة مستمرة. يبقى هي دي رقم ب غلط، وهو عايز نختار غلط فأنا أختار رقم ب. تتم الأكسدة على مرحلتين. هي الأكسدة بتتم على مرحلتين. يزول اللون البنفسجي للبرمنجانات. لو أنا بأكسد في وجود البرمنجانات بيزول اللون البنفسجي. يبقى كلهم صح ما عدا رقم ب هي الغلط، فأنا أختار الغلط. رقم 16 جميع التالية تحدث بأكسدة الأيزوبروبانول. الأيزوبروبانول اللي هو CH3 CHOH. تمام، CH3 ده لما بيتأكسد بيتحول لكيتون. تمام، بيتحول لأسيتون اللي هو CH3 C دبل بوند O CH3. بيقول لي جميع التالية ما عدا، يعني كلهم صح ما عدا واحدة غلط. بيقول لي يتأكسد الكيتون الناتج بمجرد تكوينه. لا طبعا دي غلط، هو الكيتون الناتج مش بيتأكسد بمجرد تكوينه، هو بيتكون كيتون وبيفضل زي ما هو. يتكون بروبانون. بيتكون بروبانون، ما الاسيتون ده اسمه بروبانون. دي صح. الرابطة CC في المركب الناتجة ثابتة. ايوه الرابطة هنا ثابتة. تتم الأكسدة بمرحلة واحدة. بتتم بمرحلة واحدة. يبقى كلهم صح، والغلط اللي هو رقم أ، فأنا هختار الغلط. رقم 17 يمكن تحويل نقط لأسيتالدهيد بالهيدرة الحفزية. عايز احول حاجة لأسيتالدهيد بالهيدرة الحفزية. بيقول لي الهيدروكربون البرافيني. تمام، الهيدروكربون البرافيني اللي هو الألكان. طبعا الألكان ما اقدرش احوله لأسيتالدهيد بالهيدرة الحفزية، يبقى رقم أ غلط. الهيدروكربون الأوليفيني اللي هو الألكين ما اقدرش احوله لأسيتالدهيد بالهيدرة الحفزية. الهيدروكربون الأسيتايليني. الهيدروكربون الأسيتايليني اللي هو C2H2 لو انا حطيت له ميه في وجود ال H2SO4 تمام ووجود ال HGSO4 تمام بيتحول عندنا هنا لاسيتالدهايد تمام اللي هو CH3CHO. يبقى انا اختار رقم ج. تمام، هي اللي صح. هاليد الالكايل، لا هاليد الالكايل تمام مش بيتحول ليه. طيب رقم 18 جميع الالكاينات تعطي بالهيدرة الحفزية كيتونات. بقول لي كل الالكاينات بتدي بالهيدرة الحفزية كيتونات ما عدا مين اللي بيدي الدهايد؟ لسه قايلينه دلوقتي، الاسيتايلين بيدي الدهايد. تمام،
يبقى الاسيتايلين بيدي الدهايد اللي هو الاسيتالدهايد اللي هو السي 2 اتش 2. فانا اختار هنا رقم الف هي الاجابه الصحيحه. رقم 19 قابليه الاسيتالدهايد للاختزال بالهيدروجين يثبت. بيقول لي بيثبت طبعا هو الاسيتالدهايد اللي هو سي اتش 3 تمام سي دبل بوند او و اتش. قابليته الاختزال بيثبت ان مجموعه الكربونايل دي غير مشبعه لان هي فيها دبل بوند تمام، لان هي ما كانش فيها دبل بوند ما كانتش عندنا ايه هتختزل. فهنا بيقول لي مجموعه الكربونايل الدهايد مشبعه، لا. مجموعه كربونايل الدهايد غير مشبعه، ايوه مجموعه كربونايل الالدهايد غير مشبعه تمام. بيقول لي اختزال مجموعه الالدهايد لكربوكسيل، لا هو مش بيثبت. اولا ان هي لما بتختزل بتتحول لحمض. مجموعه الالدهايد تختزل ولا تقبل الاكسده، لا مجموعه الالدهايد هي بتختزل وبتتاكسد في نفس الوقت. يبقى رقم ده الغلط. رقم 20 بنزع مولين ماء من مول جليسرول بالمواد النازعه يتكون. هو الجليسرول اللي هو عباره عن ايه؟ الجليسرول اللي هو عباره عن CH3 لا CH2OH CHOH CH2OH. هو بيقول لي انا هنزع مولين ميه، هنزع مولين ميه. طيب هتنزع مولين ميه، تعال نشوف هننزع مولين ميه ازاي. لو انا نزعت من انا عندي هنا دي فيها H2OH تمام. لو انا نزعت 2H من هنا انا هفردها علشان تبقى واضحه. هي هنا دي سي فيها 2H اهو وفيها OH، وهنا دي سي فيها H وفيها OH تمام، وهنا دي في سي فيها 2H تمام وهنا OH. طيب هنزع جزيء ميه من هنا اهو، ادي جزيء ميه اتنزع اهو تمام، وعندي جزيء ميه تانية اتنزع اهو بالشكل ده، بننزعهم بالشكل ده ادي H2O و H2. طب ايه اللي اتبقى يا مستر؟ اللي اتبقى الاولانيه هنا اتبقى فيها سي و O و H، يبقى سي دبل بوند O و H، والتانية اتبقى فيها CH بس، والتالتة اتبقى فيها CH2. علشان تظبطهم تمام تحط هنا رابطة ثنائية، يبقى CHO و CH و CH2 اللي هو الاختيار رقم ج اهو. رقم 21 يحتوي ابسط كيتون على نوع ذره. ابسط كيتون اللي هو الاسيتون اللي هو CH3 C دبل بوند O CH3، هو ده الاسيتون ابسط كيتون. بيحتوي على كام ذره كربون؟ بيحتوي على 3 ذرات كربون اهو 1 2 3. رقم 22 يطلق على التاليه اسم تمام. التاليه عندنا المجموعه دي O والمجموعه دي تمام، هنسميها ايه؟ ايثير ثنائي الكايل، لا ده ما ينفعش يتسمى الكايل. ايثير ثنائي الايثان، لا ده ما ينفعش يتسمى ايثان. ايثير ثنائي الفينايل السي اتش 2 دبل بوند سي اتش المجموعه دي اسمها فينايل، فده اسميه ايثير ثنائي الفينايل. ايثير ميثايل ايثايل، لا ما ينفعش. رقم 23 احدى التاليه تنطبق على ناتج التفاعل التالي هي تمام. بيقول لي مين اللي هينطبق على ناتج التفاعل ده؟ هو حاطين هنا HCl تمام وعاطيني الشكل ده وعايز يعرف ايه اللي هينتج من التفاعل. طيب اولا انا عندي هنا 2H و2Cl، هكسر الباي بوند وهكسر الباي بوند هنا، H تروح هنا اهو وH تروح هنا اهو تمام، والسي اللي تروح عند الكربونه اللي في النص تمام. مش هتيجي كده لا. وعامة ناتج الكلام ده
انت الاو مش هيجرى لها حاجه، فانت هتكسر دي وهتكسر دي، هيخش هنا دي هتبقى CH3 ودي CH2. وعامة ما يديش الدهايد وما يديش حمض كربوكسيلي، هو كده كده هيفضل ايثر لان الاو دي مش هتتغير، هي دي هتبقى CH3 رابطة أحادية CH2 O CH2 CH3 اهو، ده هيبقى ايثير، لكن مش هيبقى هاليد الكين، ما ينفعش. رقم 24 تكاثر البكتيريا على سطح الايثانول يسبب. اولا هي البكتيريا بتأكسد الايثانول، يبقى تحويل الايثانول لحمض كربوكسيلي، يبقى نختار رقم د. رقم 25 احدى الطرق التاليه يمكنها تخليق مركب الدهايد وكحول في نفس الوقت. ممكن يدينا الدهايد وكحول. اختزال حمض الخليج بالهيدروجين، اختزال حمض الخليج بيديني كحول بس، بيديني ايثانول. الكالة التولوين في وجود عامل حفاز، لا ده يديني اورثو ميثايل تولوين، ما ينفعش. تأثير انزيم عضوي على مادة سكرية، انزيم عضوي على مادة سكرية، تمام، ده يديني ايثانول بس. تحلل المائي للملاس، الملاس ده اللي هو الجلوكوز، سوري السكروز اللي هو C11 H22 C12 H22 O11، تمام. ده لما بيحصل له تحلل مائي ده بيدينا جلوكوز C6 H12 O6 زائد فركتوز اللي هو C6 H12 O6، يبقى جلوكوز وفركتوز ده الدهايد، الجلوكوز الدهايد والفركتوز كيتون، يبقى الجلوكوز الدهايد والفركتوز عندنا ايه؟ كيتون. يبقى نختار رقم د اللي هو التحلل المائي للملاس. كده يبقى البوكلت ده خلص، انتظرونا في البوكلت القادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.